اهلا وسهلا حبيباتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في هذا فيديو جديد ونهار جديد. اليوم اخواتي غادي نوجد معكم الطريقه ديالي في تحمار الدجاج. هنا البنات عندي واحد 3 ديال الدجاجات اللي خديتهم هنايا وغسلتهم ونقيتهم مزيان. هنا البنات يلا حيدتهم كتمرقداهم في السكنجبير والحامض. مهم البنات غسلتهم ونقيتهم مزيان كما كتشوفوا. حيدت ليهم هنايا جنيوحات، حيدت ليهم العنق وصافي وغسلتهم مزيان. اول حاجه البنات اللي غادي نحتاجو لهاد الدجاج كما كتشوفوا هنا البنات، بالنسبه للتوابل غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال البزار ومعلقه كبيره ديال الخرقوم بلدي ومعلقه كبيره ديال السكنجبير، كذلك الكميه اللي غادي تقدني ديال الثومه وتما واحد شويه ديال المعدنوس والقزبر اللي مقطعاهم، وهنا البنات واحد شويه ديال السمن، يعني معلقه كبيره ديال السمن وجوج عويدات ديال القرفه وملون غذائي. تما البنات واحد كنوره، ها هي واحد الحامضه مصيره، وتما واحد معلقه ديال الهريسه. اول حاجه البنات غادي ندوز نقطع داك الحامض، المهم الطريقه ها نتوما غتشوفوها معايا. وكذلك غادي نحتاجو الزيت البلديه، وحتى الاخير عاد غادي نزيد واحد شويه ديال الزيت النباتيه. وهنا اخواتي كما كتشوفوا خديت الحامض، حيدت ليه الجلفه ديالو كما كتشوفوا، حيدت ليه العظومه ديالو. ودابا غادي نديرو في المونينيكس، غادي نضيف ليه الثومه صافي البنات، وغادي نضيف ليه هاد نصف كاس تاع الماء. كذلك غنضيف ليه واحد شويه ديال الملون الغذائي، غير شويه البنات صافي. وغادي نطحن الخليط ديالي ونرجع معاكم. وهنا البنات ها هو الخليط ديالي من بعد ما طحنته كما كتشوفوا، راه كيجي صفر حيت جدت فيه شويه ديال الملون الغذائي. دابا غناخذ واحد الاناء فغادي نخلط الخليط ديالي كامل. غادي نضيف ليه غير واحد شويه ديال الماء باش ما يضيعش. وهنا البنات ندوزو على بركه الله، نديرو الربيع ديالنا. غادي نضيف هذيك كنوره. هاد الطريقه هذه البنات راني شفت عند واحد السيده طباخه، يعني كطبخ في العراسات، كطيب في العراسات، وعجبتني الطريقه وداكشي علاش وليت كنديرها. هنا البنات غادي نضيف سكنجبير كما كتشوفوا، البزار والخرقوم بلدي. هنا البنات شنو ناقصني؟ غير بسيبيسه اللي ما عنديش، يعني بسيبيسه هي اللي ما كنتوفرش عليها، ومع جاتني هاد العراضه على غفله، داكشي علاش قلت نحاول ندير داكشي اللي عندي. المهم اهم الحوايج راه هما كاينين، يعني الاشياء المهمه راه هي كاينه صافي. وغادي نضيف هاد معلقه ديال الهريسه صافي. وغادي نضيف كذلك واحد شويه ديال الزيت البلديه. بالنسبه للملحه البنات راني ما ضفتهاش كما كتشوفوا. الملحه حيت الدجاج غاسلاه بالملحه، والحامض مالح، والسمن حتى هو مالح، والهريسه حتى هي مالحه. داكشي علاش حاولت ما نديرش الملحه باش التغميره ديالي والدجاج ما يجينيش مالح بزاف. كما كتشوفوا نحاول نخلط الخليط ديالي مزيان بيديا. نمعكم مزيان البنات حتى يذوب ليا داك السمن وتدخل التوابل في بعضياتها. وهنا البنات نبداو على بركه الله. من بعد ما خلطت التغميره ديالي كما كتشوفوا، يعني الخليط باش غادي نرق الدجاج ديالي، ها هو كيف كيجي. دابا غادي ناخذ الدجاج ديالي، غادي نحاول نمعكم مزيان بهاد العطريه. بهاد راه كيجي بنين البنات، والله العظيم لا كيجي بنين بهاد الطريقه.
نحاول نحكو مزيان من برا بالعطريه، وعاد غادي ندوز ندير التوابل حتى في هاد الجناب. هادوك العويدات ديال القرفه البنات ملي غتلقاوهم لحوهم في الطنجره اللي غطيبوا فيها، ما تخلوهوش وسط الدجاج. والدجاج البنات يكون مغسول مزيان، حيتاش الا بغيتو الدجاج يجي يكون بنين خاصو يكون مغسول مزيان. نحاول ندخل ليه العطريه مزيان البنات كما كتشوفوا ما بين الجلده وهاد الفخاد البنات حتى هما تدخلوا ليهم التوابل. صافي بحال ما هكا الدجاجه عطرتها مزيان. كما قلت لكم الدجاج يكون مغسول باش يجي بنين في الطياب. راكم عارفين الدجاج الرومي كيبقى فيه ريحه الزفوريه وداكشي علاش خاصكم تغسلوه بالحامض مزيان. انا ما شاركتش معكم الطريقه ديالي باش كيفاش كنغسل الدجاج، ولكن مع الزربه وداكشي البنات داكشي علاش راه معروف الدجاج. المهم هنا البنات الا عندكم خيط باش تحزموا الدجاجه ديروه، ما عندكمش ديروا غير اكتفوا غير بالبلاستيكه. انا غندير بلاستيكه كما كتشوفوا. هاد الطريقه راه هي المعتمده عند كاع الطباخات، كاع كيديروا غير بلاستيكه باش كيحزموا رجلين الدجاجه. حزموا الدجاجه مزيان. البلاستيكه البنات راه ما كذوب ما والو، راه اي واحد راه كيحزم بالبلاستيك. ها هي البنات الدجاجه ديالي من بعد ما رقدتها كما كتشوفوا غادي نديرها في الطنجره اللي غادي يطيب ليا، اللي غنطيب فيه الدجاج. صافي وكذلك كنستمر حتى نكمل الدجاج ديالي كامل. المهم حاولوا تجمعوا لي رجليه مزيان باش تحزموه. مع كاينه غير بحدي ما كاينش يشد معايا داكشي علاش محلني شويه بحال هكا. وتجيب واحد البلاصيكه المهم نحاول نخليها حتى الاخر عاد نحزمها، نخليها حتى الاخر عاد نحزمها تنكمل هاد الدجاج كامل في الطرقات.
هنا البنات من بعد ما حزمت الرجيلات ديال الدجاج اللي عندي كما كتشوفوا، دزت حنايا شللت هاد البانيو فين كانت التغميره، شللته هو غادي نفرغوه على الدجاج كما كتشوفوا. غادي نحاول ندير الروا اللي غادي يكفيني. كما كتعرفوا الدجاج ديال العراس راه ما كيتحمرش البنات، ديريكت كيديروا ليه الماء وكيديروه يطيب كما كتشوفوا. انا درت الماء اللي غادي يكفيني اللي غادي يطيب فيه الدجاج. دابا غادي ندوز نخليه نشعل عليه البوطه، حيت انا ما عنديش الوقت البنات باش نرقدو ونخليه، ما عنديش الوقت. داكشي علاش دابا غادي ندوز نشعل عليه البوطه. بالنسبه للعنيقات وداكشي انا غنقطعهم ونضيفهم الطنجره ديالي، اما بالنسبه للكبده حتى الاخيره البنات عاد غادي نضيفها. هنا البنات كما كتشوفوا من بعد ما طلعت ليا الغليه في الدجاج كما كتشوفوا، كنجيب واحد الفورشيط وكنحاول نثقب الدجاج مزيان باش الجلده ما تنفخش وباش الدجاج يبقى مجموع ويدخلوا كذلك الطياب. كنحاول البنات نثقبوا مزيان، يعني نحاول يعني الفخاد حتى هما نثقبوهم مزيان بهذا الفورشيط كما كتشوفوا، باش يخرج داك الماء اللي كيكون في الدجاج لداخل ويدخلوا الطياب. صافي غادي نجيب واحد الكاس اللي درت فيه نص كاس الزيت الروميه ونص كاس الزيت البلديه كما كتشوفوا، وغادي نضيفو على الدجاج. بالنسبه للبصله البنات حتى الاخير حتى يطيب لي الدجاج ونحيدو عاد غادي ندير البصله طيب في الطنجره. نحاول نقلب الدجاجه ونثقب الصدر ديالها بالفرشيط غير بشويه البنات لا تعود لا باش ما تحرقوش. صافي ورا الدجاج يطيب. بحال هكا ندخل نثقب الصدر مزيان. صافي ونغطي الدجاج ديالي ونحاول ما نغطيش كامل، نخليه بحال ما هكا معري من الجلد باش يطيب الدجاج على خاطره. وهنا البنات كما كتشوفوا من بعد ما طاب ليا الدجاج ديالي كنجيب واحد الطبسيل اللي كيكون نقي. انا ديجا هزيت الدجاجه الاولى كنجيبو كنغسلو مزيان من القدام ويعني كنغسلو مزيان. دابا غادي نحاول نهز الدجاج ديالي كما كتشوفوا نهزو مقاد بحال ما هكا. وغادي نحطو في اللاطه. هاد الطريقه هذه البنات كتهز لكم الدجاج مزيان وما كتخليهش يتهرس. من بعد البنات جبت قطعت البصله ديالي كما كتشوفوا، واحد الكيلو ديال البصله اللي غادي نضيف. حاولوا تكثروا البصله شويه البنات باش التغميره طيب لكم مزيان وتجي يعني تجي عاقده. كما قلت لكم. وهنا غادي نضيف الكبده ديال الدجاج اللي تبقات ليا، هي حتى هي غادي نضيفها في الطنجره. صافي وغادي نزيد العافيه، نزيد عليه البوطه، نجهد عليها البوطه ونخليها طيب. من بعد البنات ما غطيب ليا نرجع معاكم.
كما كتشوفوا البنات الدجاج من بعد ما حيدته من الطنجره هو باقي سخون. دابا البنات ما غندهنوش دابا، نخلي الدجاج حتى يبرد مزيان، عاد غادي ندهنو وبشويه السمن وشويه الهريسه وشويه الزبده. ديك الساعه غادي ندخلو الفران. المهم حتى الاخير البنات وغنشارك معكم كلشي. نتوما البنات كما كتشوفوا من بعد ما طابت لي التغميره كما كتشوفوا ها هي قادت، مازال غادي نخليها طيب مزيان. البصله البنات راني ضفتها حتى الاخير حتى طاب الدجاج كما شفتوا معايا، وراها طابت البنات. ها نتوما كما كتشوفوا راها كتجي عاقده التغميره وكتجي غزاله البنات. المهم دابا البنات غادي نضيف بالنسبه لهاد التغميره غادي نضيف ليها واحد المعلقه ديال العسل الحر، ولا عندكم عسل عادي ضيفوه. المهم سمحوا لي العسل مع عاقد. كما قلت لكم غادي نضيف واحد المعلقه ديال العسل الحر باش التغميره ديالي تعسل مزيان وتجي بحال ديال العراس. نحاول نذوب هاد العسل هذا. او العسل باقي كاع داب، نحاول نذوبو مزيان في التغميره باش يطلق ليا داك الحلاوه ديالو في التغميره. وكاين اللي كيتزيد اللي بغات التغميره تكون محمضه شويه تزيد شويه ديال العصير الحامض او شويه ديال الخل. انا بالعكس انا كنبغي التغميره تكون حلوه شويه، داكشي علاش ضفت معلقه ديال العسل. كما كتشوفوا البنات. المهم دابا غادي نخليها طيب مزيان حتى تعقد مزيان، وغادي ندوز دابا باش ندهن الدجاج ديالي من بعد ما برد، وغادي ندهنو بشويه ديال السمن شويه ديال الهريسه وشويه ديال الزبده. المهم هانتوما غتشوفوا كلشي. ودابا غادي ندوز نوجد واحد السلطه ديال الخضره اللي غادي نرافق الطبق ديالي بها. صافي دابا غادي نحاول نسد على التغميره ديالي نخليها تعقد مزيان. بالنسبه لهاد السلطه البنات كما كتشوفوا انا غسلت هنايا الدنجال، غادي ندير شويه ديال الزعلوك وهنا واحد الفلفلات اللي غادي نشويهم اللي غنرافق بها هاد الشلاضه اللي قلت لكم. وهنا الخيزو اللي نقيت غادي نقطعو تا هو مربعات صغار، وهنا البطاطا حتى هي غادي نقطعها مربعات صغار وصافي. والطماطم وهنايا واحد شويه ديال الخس اللي غسلته حتى هو وخليت كلشي يتسقطر هنايا. وهنايا واحد شويه ديال ليشو كما كتشوفوا اللي غادي نحكو في الحكاكه. المهم بالنسبه لهاد الشلاضه هذا هانتوما غتشوفوا الطريقه ونتمناها تنال الاعجاب ديالكم حتى هي وتجربوها. اول حاجه البنات غادي ندير زلافه ديال الروز. انا عبرت به هذا الكاس كبير كما كتشوفوا. نزيد واحد شويه وغادي نضيف ليه 2 كيسان ديال الماء. صافي غادي ندوز دابا نشعل على هاد الروز حتى يتسلق، وديك الساعه غادي ندوز نقطع الخضره باش تشوفوا الطريقه حتى هي. فكما قلت لكم اخواتي هنايا دزت باش نوجد سلطه. هنا البنات ها هي البطاطا ديالي كتسلق، هنايا الفلفله والدنجال كيتشواو، تما البنات الروز حتى هو راه كيتسلق، وتما في داك الكوكوط يعني طنجره الضغط درت فيها الخيزو يتسلق. وهنا اخواتي شديت ليشو ديالي حكيته في الحكاكه. ودابا غادي ندوز تشوفوني كيفاش غادي ندير ليه. اول حاجه البنات بالنسبه لهاد السلطه غادي حطيت هنايا ليشو كما قلت لكم حكيته، غادي نضيف ليه واحد الدانون مسوس. راه كتجي غزاله البنات هاد السلطه. الا كان جاي عندكم شي ضيف ولا غادي عند شي حد وبغيتو تدوها معاكم سمحوا لي. هنايا استعملت الموس مع ضيق الوقت البنات وكنزرب، والله العظيم لا كنزرب.
دابا غادي ندوز نقطع واحد البنانه. غادي نقطع واحد البنانه كما كتشوفوا. راه كتجي غزاله البنات هاد السلطه. وغادي نضيف واحد شويه ديال الكركاع اللي غنحاول نهرمشو بيديا. كما قلت لكم. وغادي نضيف واحد معلقه واحد شويه ديال السنيده حسب معلقه كبيره. صافي ونخلطها مزيان. دابا البنات غادي نخليها على جنب وندوز نشوف الخضره ديالي واش تسلقات. وهنا البنات من بعد ما تسلقت ليا الخضره ديالي دزت دابا باش نوجد معكم صالاد. هنا البنات المايونيز اللي صوبته غير في الدار، كذلك الزعلوك يعني طنجه لي شويه، هو درت ليه شويه ديال الثومه، شويه البزار، شويه الملح وشويه ديال الزيت العود وصوطيته. حاولت نلخص هذا الفيديو باش ما يجيكمش طويل بزاف. تما سلقت واحد جوج بيضات، هنا واحد جوج مطيشات اللي قطعتهم والبصله درت لهم حتى هما البزار والملحه. هنا واحد الفلفله اللي شويت هي حتى هي درت لها الملحه والبزار. وهنا الروز اللي سلقت انا غادي ندوز نوجدو معاكم. وهنايا واحد الخيزو اللي سلقت معاكم حتى هو صوطيته درت ليه الملحه والبزار والثومه والمعدنوس، كذلك البطاطا حتى هي صوطيتها. هنا قطعت واحد شويه ديال الافوكا. هنا البنات غادي نحتاجوا واحد حك ديال الطون وفرماج مربع. وبالنسبه لهذا هو اللي درت معاكم ديال اللي حكيت في الحكاكه. عفوا نسيت الاسم ديالو. الخص وقيله، لا ماشي سميتوش الخص. ليشو البنات، ليشو هو اللي حكيت هنا ودرت فيه الكركاع والبنان ودانون. المهم راني وجدته معكم شو الطريقه. صافي دابا غادي ندوز على بركه الله، غادي نوجد السلطه ديالي وهانتوما غتشوفوا الطريقه. اول حاجه البنات غادي ناخذ الرز ديالي اللي سلقت. غادي نضيف ليه الطون. انا الطون كنديرو بالزيت ديالو باش كيعطيني داك المذاق ديالو في الروز.
البنات خديت واحد الليمونه اللي قطعتها طرونشيات ودرت قسمتها على جوج كما كتشوفوا، وغادي نزوق بها الطبق ديالي من الجناب. هاد المايونيز البنات غادي نضيف شويه في الدهن نحاول نضيف واحد شويه خطوطه ديال الكيتشوب. وهكذا تكون السلطه ديالي انتهت. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهنا البنات دزت دابا باش ندهن الدجاج ديالي كما كتشوفوا. انا خليته حتى انتهيت وكلشي ساليته، دابا بقى لي غير الدجاج غادي ندهنو ندخلو للفران. هنا البنات خديت واحد شويه ديال الزبده وشويه ديال السمن وشويه ديال الهريسه كما كتشوفوا، ودابا غادي ندهن الدجاج ديالي ندهنو كامل. بحال ما هكا ندهنو. ملي تكونوا البنات دهنوا في الدجاج حاولوا تدهنوا حتى الظهر ديالو باش كله يتحمر. انا البنات كنكتفي غير بالفران، انا كندخلو غير الفران يتحمر. كاين اللي كتقليه، انا ما كيعجبنيش مقلي على حساب راكم عارفين القلي راه واعر، داكشي علاش كنكتفي غير بالفران نحمرو. دابا البنات غادي ندخلو الفران يتحمر ونرجع معاكم. وهنا اخواتي كما كتشوفوا من بعد ما انتهيت وساليت الشلاضه ديالي قاديتها
وهذا هو الدجاج ديالي اللي طيبته وشاركته معكم. مهم نتمنى هاد الطريقه تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوه، وما تنسوش ديروا لي لايك وديروا ابوني. وهذا يعني هادشي اللي قسم الله شاركته معكم. مهم البنات كما كتشوفوها هو الدجاج تحمر مزيان، يعني راه لا داعي انكم تقليو الدجاج، يعني راه غير في الفران وكيبقى صحي، ويعني في الفران كينشف مزيان ويعني وكيجي غزال. المهم البنات نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. هنا البنات راه جات عندي عدوسي هي اللي نوضتها تحط العشاء، يعني بحال الام ديالي نوضتها هي اللي تحط العشاء، ويعني احتراما لها وكل شيء. المهم البنات هانتوما كتشوفوا التغميره كيف كتجي، راه كتجي غزاله البنات وكتجي متغمره. والله العظيم كاع يعني الضياف اللي كلاو هاد الدجاج هذا راه عجبهم ونال الاعجاب ديالهم وشكروني عليه بزاف، ويعني وقالوا لي كاملين الله يعطيك الصحه. المهم البنات نتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وهاد الطريقه اللي شاركت معكم ديال الدجاج تعجبكم. وتما البنات راني شديت الحامض عمرته بالهريسه الحمراء والهريسه الخضراء كما كتشوفوا. بالنسبه للناس تعز عليهم الحار راكم عارفين الدجاج يعني ضروري كنبغيو نقدموا معاه الحار. والله العظيم البنات لا جا بحال ديال العراس وجا مذاق غزال البنات وجا فن. وصافي هنايا قدمت واحد شويه ديال الزيتون حمر اللي سلقته، يعني سلقته باش حيت منه داك الملوحيه. وتما البنات الدجاج كما شاركت معكم راه ما طيبتش فيه الملحه، ما درتش فيه الملحه نهائيا، وراه جا هو هذاك. داكشي علاش كنقول لكم البنات ما ديروش الملحه من تبغوا طيبوا الدجاج، ما ديروش الملحه بزاف. وهنا نقول لكم السلام عليكم البنات، حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. باي باي عليكم.